السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد ديال اليوم. غادي نحط لكم الدار كاينه في طريق اوريكا، باقي ما مفينياش كما كتشوفوا. الدار على شكل فيلا، صراحة غزاله تبارك الله. المساحة ديالها راه 215 mètre carré، وبعيدة على مراكش ب 25 كيلومتر. غادي نشوفوا الدار في هذا الفيديو هذا. كما كتشوفوا الدخلة ديال الدار راه غزاله تبارك الله، فيها الجريدة والخضوريه. النواحي ديال الدار راه كلها فيها الخضوريه تبارك الله، وجات في واحد البلاصة مكالميه. اللي بغى ال calme، اللي ما بغاش الصداع، هاد البلاصة هادي راه زوينة تبارك الله. وما كاينش البعد ما بين مراكش وهنا، راه ما كاينش البعد بزاف، والدار راه كبيرة ومتسعه تبارك الله ما شاء الله. غادي ندخلوا باش تشوفوها. بسم الله على بركة الله. كما كتشوفوا هنا البيت، وهنا راه كاينه الكوزينة، الدار راه متسعه. وهنا راه الصالون كبير، الشرجم ديالها راه كيطلع على الجريدة. غادي نشوفوا الفوق. هنا الفوق مع الدخلة كاين هاد الصالون هذا ولا بيت، المهم راه كبير تبارك الله، والشراجم ديالو راه كيطلعوا على الدخلة ديال الدار. المنظر من هنا الصراحة زوين. كما كتشوفوا راه الخضوريه كلها دايرة على الدار، والدار راه غزاله تبارك الله، كتواجد في طريق اوريكا، باقي ما فينياش كما كتشوفوا. المساحة ديالها راه قلت لكم 250 mètre carré، بعيدة على مراكش ب 25 كيلومتر. هنا راه بلاصة الدوش، الدوش راه كبير تبارك الله. وهنا البيت، وهنا عاوتاني واحد البيت اخر. هنا راه المنظر ديال من السطح الصراحة جا زوين تبارك الله. وكاين الجامع حدا الدار، كاين الجامع. كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوش الاشتراك في القناة باش اي حاجة نشرتها راه غادي توصلكم ان شاء الله. بالنسبة لهاد البلاصة هذه اللي كتبان مهرسه، راه بلاصة الدروج، وكاينه الكوزينة راه كتبان، كيبان ال potager ديالها في السطح، كاينه حتى هي في السطح. وبالنسبة للثمن راه 55 مليون، بالنسبة للثمن راه 55 مليون سنتيم. اللي عجباتو الدار بغى يشريها بغى يشوفها مرحبا بيه، راه كنخلي النمرة في صندوق الوصف، ما عليه غير يتواصل في النمرة. والله يسخر الجميع يا ربي امين. وكنتمنى نلقاكم في احوال جيدة في فيديو جديد ان شاء الله.